يمكن سهلة عندك من تريد تروح، سهلة وما حسبت حساب للعشرة. ردتك بس تشوف بقلبي شنو الصار من يخنقني ليلي وتصرخ الذكرى، وردت تعرف غلطتي قصرت وياك. انا ادري اللي يقصر ينسمع عذره. كنت راحتك اقضي الوقت سهران، هو شلون حاله الرخص بعمره؟ صاير لك غصن وانثر فياي عليك، وانت بكل برود تقطع الشجرة. ليش وما عفت خط رجعة خاف تعود؟ ليش بساع كل شي بعشرتك تنكره؟ نصبتك علي واهس وكلمة شيخ مو طبع المضيف اللي يغلط يكسره. ما تذكر لهفتي وخوف ذاك عليك، انا ادري اللي يضحي الوادم تشكره، وانت بكل برود تسدد البيبان. لا غزر ملح لا موقف الذكرى، وخليها على بالك انت ردت تروح، وانت اللي قررت يا صاحب الفكرة. معناها الطريق اللي مشيت وياك سديته وتركت بكل كتر عثرة. بس براحتك كل اللي تريده يصير، ما قل لك تعالوا بي الف جمرة. طبعا قصيدة بكل حرف موزون، مو ذنبي إذا يتلكأ اللي يقرأ، ومو ذنبي إذا مالك خلق وياي. والعشرة تريد اللي يعرف العشرة، والعشرة تريد اللي يعرف العشرة.